في مثل هذا الوقت من كل سنة تنتشر أمراض الجهاز التنفسي العلوي التي يكون في مجملها منشأها يكون فيروسي وليس بكتيري. المضاد الحيوي ما يسوي أي مفعول مع الفيروسات. اتفقنا على هذه النقطة. المعهد الوطني البريطاني للتميز في الصحة والرعاية الصحية والهيئة العامة الصحية البريطانية أصدرت بعض التوصيات باستعمال العسل لعلاج السعال الحاد المرافق لهذه الأمراض التنفسية. فقط السعال الحاد قصير الأمد نعالجه بالعسل. العسل لا يعطى للأطفال أقل من سنة، نبدأ من 5 سنوات وفوق نعطيهم عسل لعلاج السعال، يخفف من حدة السعال ويخفف من عدد مرات السعال. الكحة يا أخوان عالجوها بالعسل وليس بالمضاد الحيوي. دمتم بود.